السلام عليكم. دونك غادي ندوزو ليكزيرسيس 6. في ليكزيرسيس 6 قال لك ان كالوريمتر دو فالور اون نو اللي كنسميوها ميزورو. دونك هاد ليكزيرسيس ديال الكالوريمتر اللي هو داخل في لا كونتيتي دو شالور. كالوريمتر هو واحد السيستم اللي الهدف منه كامل هو اش؟ هو تحافظ على لا شالور، يعني يكون عندي سيستم ايزولي. هذيك لا فالور مي زيرو ديال لو حنا غنشرحوها شنو كتعني هاد مي زيرو. كتكون معطيه هنا ياك كونتيان دو ماس. عندي واحد الكالوريمتر هو اش؟ هو واحد لاباراي الهدف ديالو هو اش؟ نيجليجي ولا مينيميزي هذوك لي بيرد تيرميك. دونك هذاك الكالوريمتر حتى هو واحد كومبوزونت اللي غتكون عنده واحد لا كاباسيتي كالوريفيك ديالو. هذيك لا كاباسيتي كالوريفيك نقدر نترانسفورميها، هي عندها واحد الفالور. نقدر بور فاسيليتي الكومبرون اولا باش نفاسيليتيو هذاك لي كالكول اللي غيجيو من بعد، نقدر اش كيديروا؟ كيعتبروا بحال انه غنديروا لا فالور ديال هذيك لا كاباسيتي اون فونكسيون ديال الماء. بحال غنعتبروا ان ماء ونشوف شحال ديال الماء اللي كتنيجليجي اللي تقريبا كتكافئوا. دونك اش كدير؟ هاد لا فالور هادي بحال واحد لا ماس افيكتيف، هي مي زيرو فوا سي ديال لو. يعني وكل كالوريمتر بحال كنكتبوا هو معامل التناسب. هذا معامل التناسب، يعني نورمالمون لا كاباسيتي ديال اي حاجه شنو هي ام فوا سي بي ولا ياك ولا لا سي ديالو. دونك الكالوريمتر ما عندوش سي كالوريمتر، ما تتعطانيش. دونك شنو هو واحد المعامل ديال التناسب مع السي ديال لو. هذاك المعامل ديال التناسب كنسميوه مي زيرو. يعني علاش؟ بحال كنعتبر كيولي كالوريمتر هذيك الماده اللي مكونه ليه بحال ماء، ولكن شحال لا فالور، حيت الا بدلتي لا ماس كيتبدل اش؟ كيتبدل لا كاباسيتي. دونك هي واحد لا فالور اللي كتخلي بحال اش؟ بحال هاد السيره تقريبا بحال ديال الماء، يعني كتاخذ مي زيرو لا فالور دو ياك. هاي دونك شنو قال لك؟ كالوريمتر اون فالور اون نو مي زيرو اللي هي بحال كتغوبريزونطي لينا الكالوريمتر كونتيان اون ماس. هاد الكالوريمتر وسط منه كاينه واحد لا ماس ام اللي هي 300 غرام، هو كيكافئ 209 غرام ديال الماء، وفي وسط منه كاينه واحد 300 غرام ديال اللو. في طومبيراتور تي زيرو ولا تيتا زيرو، طومبيراتور ديالها 18 دوغري سيلسيوس ياك ولا لا. اون ايكيليبر تيرميك افيك لا فاز انتيريور. يعني هاد 18 يعني خلينا توقع، حيت الا حطينا في الاول في ليكيليبر الكالوريمتر غيكون في حراره وهاد الماء غيكون في حراره، كنتسناو حتى كيوقع ليكيليبر. يعني هادي ليكيليبر انيسيالمون الحراره ديال الكالوريمتر حتى هي شحال؟ 18، والحراره ديال هذا 18، يعني حتى كيوقع ليكيليبر هادو قادين ايكيليبري مع راسهم عاد غنبداو. دونك يعني شنو هو الكالوريمتر؟ فيه دابا دو كومبوزونت. شكون هما؟ كاين هو هادو لافاز ديالو ولا هاد اللي مناش كيتكون المكونات ديالو اللي غوبريزونيناها. دونك هادي لا كاباسيتي كالوريفيك ديال الكالوريمتر هي مي زيرو فوا غو ديال فوا سي ديال لو. وعاد وسط منه كاين واحد الماء اللي اش؟ اللي الطومبيراتور ديالو 18. دونك اوتوماتيكمون الكالوريمتر حتى هو راه الطومبيراتور ديالو اش؟ 18. يعني اون ايكيليبر مع بعضياتهم. عاد غنزيدو عليهم. دونك اش غيزيدو عليهم؟ قال لك اسيدي اش غندير؟ اون ايكيليبر تيرميك اون انترودوي الوغ اون ماس ام ان ديال اش؟ ديال الكويفر. دونك غنشدو واحد المورسو ديال الكويفر اللي هو السي اي، واحد لا ماس ام ان. واش قالوا لينا شحال هذيك لا ماس ولا لا؟ 50 غرام ديال اش؟ ديال الكويفر ياك. 50 غرام ديال الكويفر في طومبيراتور ديال الكويفر، الحراره ديالها طيطا ديال السي او شحال؟ اللي هي نسميوها طيطا 30 دوغري سي ياك. وعاوتاني دو كويفر هذا دو غدير واحد لا ماس ديال بلوم، يعني غتحط عاوتاني كذلك بلوم ها هو بي بي. دونك ام ديال بي بي اللي هي ام 2. بلوم ام 2 شحال؟ غدير 30 غرام كذلك، هنا 50 هنا 30 غرام. والطومبيراتور ديالو 80. طومبيراتور ديال بي بي 80 دوغري سيلسيوس ياك. وكذلك واحد ام 3 ديال لو فيغ. وكذلك واحد المورسو ديال لو فيغ ها هو اف او، لا ماس ديالو اللي هي ام 3، وطيطا ديال لو فيغ اللي هي اش؟ 80 هنا 80 غرام، وطيطا ديالو 50 درجة الحرارة ديالو 50 درجة. هادو كلهم خلطناهم
ياك quelle est la température finale ولا la température à l'équilibre. دونك كل ما هادو عندنا اش عندنا سيستم كيفاش داير فيرمي ياك ولا لا. دونك شنو غادي يكون عندنا بما انه السيستم فيرمي اولا عندي كالوريمتر. الغولاسيون ديال الكالوريمتر هي لا غولاسيون ديال السيستم فيرمي. دونك كي ديال الكالوريمتر بلوس كي ديال لو اللي فيه كاع لي كي ايكال زيرو بلوس كي ديال لو فير بلوس كي ديال البلومب بلوس كي ديال اش ديال سي يو ايكال زيرو ياك. عندي ايكواسيون دونك قلنا وعندي ايكواسيون اللي غادي نجبدو منها لانكوني ديالنا هو تمبيراتور ديكيليبر. دونك الكالوريمتر شنو هي ديالو هي مو زيرو فوا سي ديال لو تيتا كالوريمتر اللي هي تيتا زيرو عفوا الفينال اللي هي تيتا ايكيليبر اللي هي الفينال اللي كنقلبوا عليها موان تي زيرو. كذلك هادي نقدر نسميهم نديرهم كاملين. هاي كيو ديال الكالوريمتر كيو ديال لو شناهي هي ام زيرو فوا سي ديال لو تيتا فينال موان تيتا زيرو. هادو اون ايكيليبر مع بعضياتهم. لاحظوا انهم عندهم نفس تيتا فينال ونفس تيتا انيسيال. الكالوريمتر انيسيال عاد باش غنحط يعني هادو نقدر نجمعهم في وحده هي تيتا فينال هادي زائد هادي متفقين. دونك غنمشيو كذلك بالنسبه للفيغ والبلومبوات. دونك سي هو ام ديال اش ام سموها ام فوا لا كاباسيتي كالوريفيك ديال سي اي وغنقولوا لها هي تيتا اش فينال موان تيتا بالنسبه للبلومب بي بي هي ام 2 سي ديال بي بي تيتا فينال موان تيتا 2. وكذلك بالنسبه للفيغ تيتا اولا كي عفوا ديال لو فيغ هي اش كي ديال لو فيغ هو ام 3 فوا سي ديال الفيغ تيتا فينال موان تيتا 3. لا سوم ديالهم ايكالا زيرو. دونك نقدر هادي وهادي ملي غنجمعهم غنعملو. دونك اش غيولي عندنا تولي عندنا ام زيرو بلس مي زيرو فوا سي ديال لو تيتا فينال موان تيتا زيرو. دونك هنا غيكون عندي صعوبه او نيفو غير ديال الكالكولاتريس لي زابليكاسيون نيميريك غنرد معاهم البال. دونك ام زيرو فوا سي ديال اش ديال سي يو تيتا فينال موان تيتا زيرو تيتا بالنسبه للسي يو بلس ام ديال فوا سي ديال بلومب تيتا فينال موان تيتا 2 بلس ام ديال اش 3 اللي هي ديال لو سي ديال الفيغ تيتا فينال موان تيتا 3. هادي كتساوي لينا زيرو. لانكوني ديالنا هو تيتا فينال. دونك غنشطرو هادي وغادي نعمل تيتا فينال. دونك تقدر ديروها في نفس الوقت معاها. دونك اش غيولي عندنا هي تيتا فينال دوك اللي مضروبين فيها شنو هادي مضروبه في تيتا فينال ياك. دونك هي ام زيرو بلس ام مي زيرو فوا ام زيرو فوا مي زيرو فوا سي ديال اش ديال لو. هادي كذلك بلس هادي راه ام فوا سي ديال يو بلس هادي ام فوا سي ديال بلومب بلس ام 3 فوا سي ديال اش ديال لو فيغ. هادو اللي مضروبه في تيتا اش في فينال. وهادو اللي غيشيطوا لينا كلهم فيهم الناقص غنلوحهم الكوتي الاخر حيت غنشطروا راه هادي في هادي زائد هادي في هادي مع هاد الناقص اللي كاين. دونك غتمشي تولي بلس. دونك غيولي عندي ام زيرو بلس مي زيرو فوا سي ديال لو ياك مضروبه فاش في تيتا اش في تيتا زيرو بلس حيت مشى للطرف الاخر ام فوا سي سي يو فوا تيتا بلس ام 2 فوا سي ديال اش ديال بي بي فوا تيتا 2 بلس ام 3 فوا اش سي ديال لو فيغ فوا تيتا 3. وغنقسمو غنلقاو تيتا فينال. غترد البال غير لي زونيت هنا. دونك لاحظ انه المشكله عندك غير او نيفو ديال الكالكولاتريس غترد معاها البال. هادي مي زيرو ام زيرو سي ديال لو بلس فوا تيتا زيرو بلس اش هادي غتقسم على هادي. دونك سي تيتا زيرو بلس ام سي ديال سي يو فوا تيتا 1 plus M2 C ديال بي بي فوا تيتا 2 plus M3 C ديال FE فوا تيتا 3 على
لي ماس اللي هما ام 0 بلس مو 0 فوا سي ديال لو بلس اش ام 1 فوا سي ديال سي او بلس ام 2 فوا سي ديال بي بي بلس ام 3 فوا سي ديال اش ديال اف كالكيلاتريس. و غادي نعرفو لا فالور نيميريك، ولكن ردوا معايا لواحد الحاله. غنشوفوا لي زينيتي اللي عاطينا. لاحظ انه عاطينك لي كاباسيتي كالوريفيك باش عطينا لي كاباسيتي كالوريفيك بالجول في الكيلفين موان زان في الكيلوغرام موان زان ياك. دونك لي كاباسيتي كالوريفيك عاطينهم بالكيلفين، دونك غنمشي للتمبيراتور وغنحولهم للكيلفين. دونك شنو هي تيتا 1 تيتا 1 تيتا 0 تيتا 1 تيتا 2 تيتا 3 هادو غنحطهم هنا في البغيون ديالي باش ما نتلفش. دونك 18 زيد عليها 273 دونك 291. تيتا 2 شحال قلنا عليها؟ تيتا 1 هي 30 دونك 303. تيتا 2 شحال؟ تيتا 2 هي 50 بلس دونك هادي تيتا 3 عفوا 50 راه تيتا 3 اللي هي دونك 323. و تيتا 2 راه غير تيتا 2 80 هي ديال بي بي دونك 80 غتعطينا 353 ياك. دونك هادو كلهم بالكيلفن كيلفن كيلفن كيلفن. علاش؟ حيت هادي شنو قلنا عليها؟ هادي بالجول في الكيلفن موان زان في الكيلوغرام موان زان. وهاد الطيطه باش بالكيلفن خاصها تكون موان زان باش تختزل كيلفن مع كيلفن، وهاد لاماس خاصها تكون بالكيلوغرام ياك باش تمشي لينا كيلوغرام موان زان مع كيلوغرام موان زان باش نخدمو في السيستم ان. دونك انا درت الكالكول ديالي لقيتها تقريبا هي 291.7 كيلفن. الحساب راه شويه كومبليكي، خص ترد البال، حسبوا البسط بوحدو، حسبوا المقام وعاد قسموه وخذوا الفالور راه غتكون ابروكسيماتيف. الا نقصنا منها 273 باش نرجعوها للدوغري سيلسيوس دونك تيتا فينال تقريبا هي اش؟ هي 18.4 ولا فاصلة 7 دوغري سيلسيوس. لاحظ انه بصح هذه عندنا الماء شحال؟ تقريبا 18 وهنا عندنا اش 30 50 اكسترا. دونك تقريبا طومبيراتور ديال هذاك الماء هي اللي غتبقى فينال، يعني تقريبا 18 19 يعني غيجيو عندنا، حيت لاماس ديال الماء هي اللي كبيره اكبر منهم. دونك هنا حسبنا راه ممكن تغلط. دونك اهم حاجه اللي غتاخذهم عندنا هنايا هو لا فالور كيفاش وصلنا للقيمه. اما القيمه راه نقدروا في الكالكيلات بس نساو شي حاجه ردوا البال هنا في لابليكاسيون نيميريك. المهم عندنا من هذا ليكزيرسيس هو انه في الكالوريمتر عندي سيستم ايزولي لا سوم ديال لو كي ايكالا زيرو، وعلى حساب لي زانكوني اللي عندنا نقدروا نكونوا كنقلبوا على طومبيراتور فينال ولا طومبيراتور ايكيليبر. نقدروا بحال ليكزيرسيس اللي كان قبل نقلبوا على لي ماس. نقدروا كيف غنشوفوا من بعد نقلبوا على لي كاباسيتي كالوريفيك، يعني مثلا ما يعطيونا السي ديال شي واحد وغتقلب عليه بالكالوريمتر بالاكزيرسيس ديال الكالوريمتر. دونك ماشي نقدر نكون غلطنا في لا فالور. المهم فالور راه لوجيك خاصها تكون بين 18 واقل وهذوك مثلا بين 18 30 يعني تكون بين هادو الداخل ديالهم. مي تاكدوا من الحساب، عاودوا كالكوليو وقولوا لنا لا